السلام عليكم، عمر معاكم هنا. كثير من المشاهدين يسألوني عمر ماذا نفعل في الفترة القادمة؟ ولما نتكلم فترة القادمة يعني بيتكلموا بين ال6 شهور إلى السنة. كثير من المستثمرين الجداد يسألوني هل أدخل الأسواق الأمريكية في الفترة الحالية ولا لا؟ وطبعا كثير من المستثمرين اللي مستثمرين في الأسواق الأمريكية يسألوني ماذا نفعل؟ نبيع، نشتري، نعمل هولد؟ إيش القرار اللي من وجهة نظرك الأفضل للفترة القادمة القصيرة؟ طبعا السؤال هذا لازم نطالع فيه ونركز في هذه الإجابة. الأسواق وعقلية الاستثمار هي عقليتين في النهاية، دفاعية وهجومية. نبدأ بالطريقة الدفاعية. لما يكون في تذبذب عالي في الأسواق يعني تبغى يكون ريسك أوف. إيش يعني ريسك أوف؟ يعني تكون حذر أكثر في استثمارك. كيف تكون حذر أكثر في استثمارك؟ باستخدام والاستثمار في منتجات أقل مخاطر من الأسهم، أو تبدأ تزود استثماراتك في الكاش أو السندات بحيث أنه تعمل بالانس أكثر في جهة الكاش. غير كده تبغى تعمل ما يسمى بالدي ليفرج. دي ليفرج يعني ما يكون عندك ديون عند الاستثمار. هذه في مرحلة الدفاع. طيب في مرحلة الهجوم إيش بيصير؟ لما يكون الفولاتيليتي أو التذبذب واطية تبغى تكون مهاجم أكثر في الأسواق. كيف؟ تبدأ تستثمر في الأسهم والألوكيشن عندك في الأسهم بطريقة أكبر بكثير. حتى استثماراتك في الأسهم تكون الاستثمارات في الأسهم النمو اللي فيها نمو عالي، ويكون عندك قلة الاستثمار في الكاش، فكل الكاش اللي عندك تبدأ تستثمره في الأسواق. هذه كده بطريقة سهلة كيف تكون دفاعي وكيف تكون هجومي. حلقة اليوم كده هناخد بعض الأكبر الأسماء في وول ستريت كده بيتكلموا عن وجهة نظرهم للأسواق في الفترات القصيرة. قبل ما نبدأ حلقة اليوم طبعا لا تنسوا تدعمونا بلايك وسبسكرايب، واللي يحب يتعلم مجال الاستثمار بطريقة علمية، كيف نحلل الشركات والشركات المميزة ونختار الشركات المميزة ونبني محفظة الاستثمارية المتنوعة اللي تحمينا من هذا التذبذب العالي، هذا الكورس لكم، تلاقوا تفاصيله في الديسكريبشن. ونبدأ حلقة اليوم. I don't love stocks. I don't love bonds. I don't love junk bonds. I don't like, it's a question. What's the best looking, investment versus other investments when nothing looks that great? So what do? Are you raising your cash as a result of that? Have you taken your exposure to stocks down as a result of that view? Yeah, I mean, we've been probably too conservative this year. I mean, we've done okay because of where we were in the market. We were in commodities and oil, but we continue to keep that exposure, relatively low, but still invested. And look, I think, like I said, I think you stay invested in the stock market to a certain extent. I don't think if you don't have your highest concentration that you'd ever have, but you continue some investment. It's expensive to sell and pay taxes, and I don't think we're at that sort of market where you have to worry about that I'm going to get out no matter what, and I want to get my, I want to go short the market, and, but I don't think it's a great investment right here, and I don't, because I just don't know how interest rates are going to behave next year, and I don't know. I think that there's a lot of people who don't know a lot of things, including this Fed. And it's impossible to know. I don't know what the full employment right now is after, if there's structural changes to the labor market, and there's some things going on with inflation, and if there are, and how long, as Powell said today, how long the supply issues last, and how people get used to a higher inflation rate. And quite frankly, the Fed doesn't know all these things either. ديفيد تابر مؤسس شركة أبل مانجد من الأسماء القوية جدا والمدراء للمحافظ، يعني مميز جدا في استثماراته، يعتبر من الأسماء يعني من التوب 5 أكيد. يتكلم بطريقة أنه ما هو حابب أي منتج استثماري في الفترة القادمة. تقدروا تقولوا عقليته دفاعية بعض الشيء في الاستثمار، ما بيبيع استثماراته أو أسهم، ولكن بيخفف شوية الألوكيشن بالنسبة له في الأسهم، بيزيد عنده الكاش بعض الشيء. يتكلم انه المرحلة القادمة غامضة جدا، واتفق معاه. يعني إذا ديفيد تابر ما هو عارف، عمر كيف حيعرف؟ مرحلة صعبة جدا للتكهن بسبب انه في عوامل خارجية كثيرة أثرت على الأسواق، من ناحية الفيدرالي، من ناحية ضخ الأموال. ويتكلم هنا في المرحلة القادمة انه
أشياء كثيرة غامضة، السبلاي تشين والمشكلة في الإنتاج أو الانترست ريتس أو الفوائد، والحكومة الآن بتعمل مرحلة التيبرينج، هل حترتفع الفوائد ولا حتستطيع الحكومة الفيدرالية تتحكم فيها، التضخم وغيرها الكثير. فيتكلم هو وما هو عارف إيش أوضاع الأسواق، ولكن ما زال مؤمن إنه حيعمل هولد لبعض استثماراته، ولكن عقليته دفاعية، ولازم تحطوها في بالكم هذه النقطة. Absolutely correct to call us out. It has not been a good view on the level of the S&P, and we own that. So look, I think that the fire and ice narrative that we've laid out, the fire scenario has played out. While Greg is right, the Fed's not going to do anything crazy. They are tightening. They are tapering asset purchases, and for financial assets, that's going to have a headwind for valuations. That's the fire outcome we always get at this stage of a recovery. Usually results in about a 20% reduction in PEs. Okay, now earnings offset some of that and usually get about a 10% correction. Check the box on that. We got a 6% correction, 7% in the NASDAQ. I think we checked the box on that and we're making progress on the fire scenario. The ICE scenario is really that we think there's going to be a greater slowdown in growth next year from an earnings standpoint than what the consensus is modeling. That may take another 3 or 4 months to play out because at this window, companies are going to get a pass on supply constraints, and we have the seasonal strength that Kate talked about in the near term. But I have not lost, any confidence in the idea that the numbers got to come down sometime between now and January. مايك ويلسون من مورغان ستانلي يعتبر من الشخصيات المؤثرة جدا، وبنك مورغان ستانلي من البنوك المؤثرة جدا في وول ستريت، تقدر تغير اتجاه سهم وتقدر تحرك الأسواق. توقعوا انه في نزول 20% في الفترات الماضية. المعلق من قناة بلومبرج يقول له انك قلت في نزول 20% ولم يحدث ذلك، يعني تقدروا تقولوا احرجوا بعض الشيء. تكلم طبعا اذا اكبر البنوك زي مورغان ستانلي لا تستطيع ان تعرف توجه الاسواق، وعندها طبعا انا دائما اقول لكم نقطة مهمة، جماعة البنوك وكذا لا تثقوا بآرائهم بشكل كبير، ولكن ناخذ من التون حقهم ايش نظرتهم. ما زال يتوقع نزول لأغلب الشركات اللي فيها هاي مالتيبلز، اللي فيها نزول بعض الشيء، اللي فيها بي اي ريشيوز عالية حتنزل بعض الشيء، يتوقع نزول 10%. نقدر نقول إنه حتى مورغان ستانلي طريقة تفكيرهم دفاعية بعض الشيء. You could say, Enrique, I'm worried because the economy isn't completely strong and stock prices are already very high. So, I worry. But you could also say, yes, stock prices are high, but the good news is that the economic recovery is young and probably has years to go. So I don't worry about a recession or the market topping out anytime soon. And, my own feeling, the market is quite high. There are things that are troublesome, worrisome in the market. But I think that as long as the economic news is good, the market is not going to correct. The last thing I'll say about the market, and it's not related to cycles, is that asset prices are very strongly affected by interest rates. We have the lowest interest rates in history. So it wouldn't be unfair if we had the highest prices in history and the lowest prospective returns in history. I wrote in my last memo that a bubble is an irrational state, and today's prices are not irrational. They're rational based on interest rates. Things are priced fairly relative to interest rates and relative to each other, but they're priced high. Obviously, if they're priced high because interest rates are low, then if interest rates rise, that's a source of exposure. And you can lose money because if interest rates rise, prices will go down, probably. So this is something to think about. And again, you have to figure out whether you think interest rates are going to stay low or not. My own guess is interest rates will stay low-ish. Ish means sort of. Not as low as they are today,
they'll, 2 years from now, they'll be higher, but I don't think they'll be terribly higher. And so I find it hard to bet against the stock market. Now, I'm not that attracted to it because prices are so high. I don't think it's time for an aggressive behavior, but at the same time, I don't think it's going to collapse. I think it's hard to bet against the stock market at this point. الآن نتكلم عن هاورد ماركس مؤسس شركة أوكتري كابيتال، وهاورد يعتبر يعني بالنسبة لي من أكبر الناس قدوة. يعني تلاقيني أوقف أي شيء بسوي إذا كان لي مقابلة وعلى طول أحضر هاورد. يعني شخص يعني عالم بشكل كبير في هذا المجال وخاصة في دورات الاسواق. يتكلم هنا هاورد، حتى هو يعني متردد بعض الشيء في اجابته، يعني يبين لك قد ايش المرحله القادمه صعبه جدا بالنسبه للاسواق، ولكن اختصرها وقالها بطريقه انه لا يتوقع الفوائد سترتفع، لانه دائما زي ما نقول الفوائد هي يعني المشكله الكبرى بالنسبه للاسهم. اذا ارتفعت الفوائد حتنزل اسواق الاسهم، ولكن يقول لك انه ستستطيع الحكومه الفدراليه تتحكم بهذه الفوائد وما حتطلع بطريقه عالية جدا. يتكلم انه اسعار الاسواق في الفترة الحالية مناسبة بعض الشيء. لماذا؟ لكل الاموال اللي انضخت في اسواق الاسهم، ولكنه حذر بعض الشيء. يتكلم بطريقة حذر. نقدر نقول انه هاورد ماركس دفاعي، ولكنه ماسك في استثماراته وما زال مؤمن في الاسواق الامريكية من هنا لسنة سنتين القادمة. Does the market look better to you today or not? You know something, and I'm not being facetious here, I can't answer that question. I will tell you this, that as far as I'm concerned, the market one day, and I believe one day in the long run, and I don't know how long it is, and I think you have to be a fool to try to tell you how long it is in this kind of a market. In the long run, we're certainly going to hit the wall. And people may say to me, well, anybody can say that. No, but I really think there will be a crisis, the way we're going. The way we're printing up money, the way we're going into inflation. I mean, if you look around you, you see this inflation all around you. And I don't know how you deal with that in the long term. But if you're asking me even what's going to happen in the next year or next 2 years or 3 years, I think it is foolish to try to answer that question. طبعا نختتم بكارل ايكون مؤسس شركة انتربرايز. ايكون انتربرايز يعتبر من الاسماء يعني التوب 10 في وول ستريت، عقلية كبيرة جدا. يتكلم بطريقة تقدروا تقولوا بدائية بعض الشيء او مبتدئ، لا يعرف توجه الاسواق. يقول لك حتى it's a foolish question، يعني سؤال يعني غبي انك تسأل انه أين توجه الأسواق في الفترات القصيرة، يعني من هنا لسنة. هو حتى مو عارف إيش التوقعات من هنا لسنتين، لأنه في عوامل كثيرة تغيرت في الأسواق. تدخل الحكومة الفدرالية وكان مهم في تلك الفترة، ولكن غير كل عوامل الأسواق، من ناحية ضخ الأموال، الآن مرحلة التيبرينج، من ناحية اللوك داونز اللي صار، من ناحية السبلاي تشين والإنتاج بالنسبة للناس، من ناحية النقلة النوعية في مجال التكنولوجي من الورق إلى الديجيتال أو المكاتب أو البيع الإلكتروني. أشياء كثيرة كلها تغيرت بشكل كبير. الآن الانترست ريتس حتصير، إيش حيصير في الفوائد، هل حترتفع بشكل كبير، التضخم، عوامل كثيرة لا يستطيع أحد أن يجاوب عليها حتى أهم الشخصيات في وول ستريت. في الختام كده خليني أعطيكم أنا الزبدة ومن وجهة نظري إيش الواحد يسوي وأنا إيش بسوي. طبعا إذا أنت مبتدئ في مجال الاستثمار، فمن وجهة نظري أنا دائما أقول للناس المبتدئين استثمروا في المؤشرات، ولكن من وجهة نظري المؤشرات في الفترة القادمة المخاطر فيها أعلى من الريورد أو العوائد، فمن وجهة نظري الاستثمار فيها خاطئ جدا في الفترة القادمة، والله أعلم. أنا بس بعطيكم وجهة نظري أنا. الشيء الثاني اللي من وجهة نظري، إذا أنت مستثمر في الأسواق، من وجهة نظري يوجد في الأسواق الأمريكية فرص جيدة في بعض الشركات. لازم تكون عندك تحليل جيد جدا لقوائم الشركات وتختار شركات مميزة. في كثير من الشركات الآن مظلومة جدا في الأسواق الأمريكية، تقدروا تستغلوا هذه الفرص، مثلا قطاعات الطاقة، قطاعات حتى الكوميونيكيشن. في كثير من هذا، ما حتطرق إلى شركات، ولكن يوجد بعض يعني اللقط في الأسواق الأمريكية تقدروا تلاقوها،
ولكن الحذر مهم جدا في الأسواق الأمريكية في الفترة القادمة، وهذا بالتحديد اللي أنا بسوي. يعني قليل جدا ما تلاقيني أستثمر، بعمل دراسات كثيرة لبعض الشركات اللي تكلمت عنها اللي هي في قطاعات مظلومة بعض الشيء، قاعد أشوف وهذا، ولكني متردد بعض الشيء في الاستثمار. هذه كده من وجهة نظري الاختصار بالنسبة للأسواق الأمريكية. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من حلقة اليوم. شكرا وإلى اللقاء.